نأخذ 2 من المعادن الكالسيوم والفوسفور ثم نجمعهما معا. على ماذا سنحصل؟ العظم طبعا. الهيكل العظمي للإنسان بناء مدهش ويتكون من أكثر من 200 عظمة منفصلة، أما وظيفته فهي دعم الجسم وحماية أجزائه الحساسة مثل الدماغ، الحبل الشوكي، الرئتين، القلب. إنه هيكل خفيف بالكاد يشكل 20% من كتلة الجسم، ولو أنه مصنوع من المعدن لكان وزنه 4 أو 5 أضعاف. تصوروا. ولكننا نتحدث عن عظام الكبار. ماذا عن الهيكل العظمي للصغار؟ حسنا، إنه يحتوي على الكثير من الغضاريف. ها هي الخلايا الغضروفية. وفي غرفة التحكم النووية لإحدى هذه الخلايا سنجد المشرف غارقا في العمل. لقد كان حلما سيئا. مجرد التفكير بخلايا العظم ينرفزني. انظري للأسفل. إنه الأستاذ جلوبس وتلاميذه. انظر هناك. حسنا يا أولاد، يبدو أننا سنشهد شيئا مثيرا. نعم بالتأكيد، هذه الخلايا الغضروفية لا تزال طرية لتكوين هيكل عظمي جيد. هذه المعادن الفوسفات والكالسيوم جاءت لتحويل الغضروف إلى عظم بمساعدة فيتامين د. لقد حلمت حلما مزعجا آخر عن خلايا بناء العظم. لا ليس حلما، أطلق النار، إننا تحت الهجوم. استمعوا يا رجال، لقد ارتفع البالون. إن خلايا بناء العظم في الطريق إلينا. إنها خلايا مخادعة وغادرة تمقتها الغضاريف المخلصة، ولكن علينا الاستعداد بسرعة لأننا لن ندعهم يحولون إلى عظم القاس بشع كالحجارة. هذا ما تريدونه. اتبعوني، إن قدري هو قيادة هذه الغضاريف. النهاية حتى آخر رجل لتسقط والموت لخلايا بناء العظم. هذا هجوم لواء خلايا بناء العظم. مقاتلو فيتامين د مدعومين بالفوسفور والكالسيوم ينتقلون لتعزيز المواقع المهزومة. وبلا هوادة تتكرر الهجمات محولة الغضاريف الطرية إلى عظام صلبة لا يمكن مقاومتها، أليس كذلك؟ لكن هناك قوة تساندها. أحب تلك الخلايا العظمية. من حسن الحظ أن خلايا تكوين العظم تكسب المعركة دائما، لأنها تنشئ هيكلا عظميا سليما وقويا. أخبرني، هل تسلب العظم نهائيا؟ لن يصبح نصر الخلايا العظمية نهائيا بعدة سنوات وحتى يكتمل النمو، فالعظم مثل روما لم تبنى في يوم واحد،
وإضافة إلى ذلك فمرونة الهيكل العظمي غير الناضج تحمي العظام من الكسور الخطيرة. انظر ايه لا تستطيعين العيش بهذه الطريقة بعظام صلبة قابلة للكسر، أليس كذلك؟ أستاذ، ما الذي يحدث؟ ما ترونه الآن يا أولاد هو دراما مدهشة، معركة أخرى بين خلايا بناء العظام وخلايا هدم العظام. يفضل أن نذهب. تأكل العظم لا أصدق، هذا مستحيل، إنها تأكله مثل الشيبس. تلك هي خلايا الهدم، وخلايا الهدم تهدم العظم الذي تبنيه خلايا البناء، وهذا جيد لأن خلايا البناء لا تعرف أين تتوقف. وظيفة خلايا الهدم هي ضرورية للتوازن كما ترون. رجاء أشر إليها شكرا. هذان النوعان من الخلايا تكمل إحداهما الأخرى، واحدة تبني والأخرى تهدم. نحن الأقوى، مفهوم؟ بدون تلك الهدامات لا يمكن أن تستمر البناءات حتى يصبح كل الجسم عظما صلبا، وعدا عن ذلك فإنها تساعدنا على إيجاد مكان للأوعية الدموية. انظروا ما تفعله هناك، فمجرى الدم المحمل بالأكسجين والغذاء لا يمكنه الوصول إلى داخل العظم إلا بواسطة قنوات تشقها تلك الخلايا الجشعة. عمل عظيم. إنك تأكل ببق. أعطتني لما كنت منها أيها الجشع. آسف أيها المحترم، لا بد أن أنهي هذا العمل. من الأفضل لك أن تتنحى جانبا. هيا جرب وحاول أيها البديل. عليك. هل ترون التناقض؟ الطريقة الوحيدة للحفاظ على سلامة العظم هي الهدم أثناء البناء. نضحك. وهكذا ينمو الهيكل العظمي الصغير. كما أخبرتكم يا أولادي يا بنات، سندرس اليوم هيكل جسم الإنسان، وسنبدأ بعظام الساق. بعد أن تنتهي ديسي من أحلام اليقظة، حسنا، الإنسان لا يقف على قدمه وإنما يبقى منتصبا بفضل عملية التوازن. فمن بين 30 عظمة في الساق فإن 3 تلامس الأرض، فمجرد الوقوف يتطلب توازنا دقيقا. دقيق جدا مثلي. تبدو دقيقا جدا يا سروبي. إنكما تستحقان العقاب. اخرجا إلى الثلج فربما تهدأان قليلا. اسمع، وهكذا سنتسلى أكثر يا سروبي، ما رأيك؟ انتهت الدروس اليوم يا أولاد، بإمكانكم البدء بالرياضة الشتوية. إلى اللقاء. إلى اللقاء. آمل أن نحافظ جميعا على التوازن الدقيق. على مهلك سأكون معك. لا تنتظرانا، سنراكما لاحقا. حسنا. لقد تحسن تزلجي.
لست بعيدة عن التزلج السريع. إذا التزمنا بهذا الطريق سنكون آمنين. غريب، ظننته أكثر إلى اليمين. هيا. هبوط موفق. لا نسلك هذا الطريق نقابي. انظر سيسقط. بيتر، باسي، ارجع، انه خطر. انهم لا يسمعان، سيؤذيان انفسهم اذا لم اصل واحذرهما. إننا نسير بسرعة وهذا خطير، لنخفف السرعة. ساقي تؤلمني. يا بيتر، أين أنت؟ هل أنت بخير؟ أرجوك ساعدني على النهوض. لا أستطيع النهوض، أظن أن ساقي قد كسرت. وساقي مكسورة أيضا. مرحبا، هل أنتما بخير؟ لا أظن يا جامبو، لقد كسرت ساقي وكذلك بيتر. هل يمكنك أن تحضر نجدة؟ نعم، ولكن لا تتحركان وما حدث. انتظراني، إلى اللقاء. مرحبا، كيف حالكم اليوم يا أولاد؟ هل تتقدمان بسرعة؟ لا تشغلي بالك يا سيدتي العزيزة، سيخرجان في وقت قصير، فالعظام في مثل سنهم لا تأخذ وقتا طويلا للشفاء. انظري بنفسك، كسر بسيط بدون تعقيدات. أؤكد لك يا سيدتي بأن الكسور البسيطة لا تستحق الذكر. سنفك الجبس خلال أسابيع قليلة. وماذا عن ابني؟ الآن أين صور الأشعة؟ نعم، ها هي. ولكن هذا خطير، هذا كسر مركب. أنا قلقة. مسكين بيتر. ليس هناك داعي للقلق إطلاقا يا عزيزتي، لقد جبر العظم والجروح نظيفة ومضمضة. إنه كسر بسيط في الساق ومألوف بين المتزلجين. دكتور، لماذا لم تضعوا لي جبس؟ لأن الجرح قد يتعفن تحت الجبس دون أن ندري، لهذا قمنا بربط ساقك من الخارج، وهذه طريقة ممتازة. والآن نستطيع أن نترك عملية الشفاء لأحسن دكتور على الإطلاق، الطبيعة. الكالسيوم الضروري إلى موقع الكسر حيث يتم بناء أول الجسور من الأنسجة الطرية عبر منطقة الكسر. يا للحظ، هناك مشروع هندسي كبير بإمكاننا تخريبه. اتبعوني. ارفعوا ايديكم. إني أحبه. هذه حال شرطتنا عند الحاجة. كابتن، هناك خليل الماء. أين؟ لا أدري أين بالضبط، لكني أحس به. إذن
سنبقي عائلنا مفتوحة. انظر هناك في الأعلى، تنبيه إلى جميع وحدات سلاح الجو، الملتقى عند موقع العظم المكسور. هناك مجموعة من البكتيريا تهاجم العظم. السرب 012 استلمنا، نحن في طريق حول. من الكابتن بيتر إلى المقر الرئيسي، بحاجة لبعض الوحدات المسلحة. أجب يا ملازم جامبو، هناك قوة عنقودية تهاجم موقع العظم المكسور. استلمت الرسالة يا كابتن، ورجالي مساعدون للقيام بعمل نجيب. انتظار، خطوة سريعة. خفيفة، إنه مجرد عدد بسيط من الجراثيم تحاول استغلال الوضع عند الكسر. لا تقلقوا، سأتدبر الأمر. مضاد حيوي ولن يعرفوا من أين تأتيهم الضربة. هيا يا فتى استدر. استرخي. أصبح العدو ضمن الرؤية. انظر من الذي يتقدم يا ستروبي. من هؤلاء؟ من هنا؟ اتبعوا. الشجاعة يا أصحاب، إنهم يفوقوننا عددا، لكن من الأفضل تنفيذ الانسحاب الاستراتيجي. لن تمسكني. تبا سحقا، تبا سحقا، لقد فقدت عقلي. الأفضل أن نهرب من هذه الطريق. هيا اتبعوني. لا تقفوا هكذا. سحقا، فشلنا ثانية. أتمنى لو أعود للبيت. لا تستعرض حماقتك. بعد إذنك يا صديق ستروبي، لابد أن هناك مكانا نكون فيه آمنين من هذه الكائنات التي تهاجمنا حيثما ذهبنا. غبي، إن غباءك من النوع المزدوج. ليس لنا بيت خاص لأننا طفيليات. طفيليات أيها الحمقى، أتفهمون؟ يجب أن نتطفل على جسم لنتمكن من السيطرة عليه ونعيش به. ألا تفهمون؟ الوقت المناسب أيها الأغبياء، ما ننتظره جميعا. عندما يحين الوقت سنتكاثر ونصبح أمة عظيمة ونحقق طموحنا. ما تصور أن أرى أصدقائنا في هذا المكان. جبروت للقوات المسلحة. نعم، أخيرا نستطيع متابعة بناء العظم بسلام.
والآن أقترح البدء بتسليم الأكسجين إلى موقع البناء. سيكونون بحاجة إليه، فالجسم يصلح نفسه بسرعة. ليس مثلي، لقد تجاوزت التصليح. هذا الوعاء الدموي مقطوع، فهل سنجي إذا خرجنا منه؟ لا تقلقي يا ابنتي، هناك طرق أخرى كثيرة للعودة إلى الدورة الدموية. كفى يا ابنتي، إنك تتعبين نفسك أكثر مما يجب. ليس متعبا. هيا استرقوا قليلا، أحضرت لكما شيئا تأكلانه. ظننت أنك تحب البرتقال أكثر. يبدو أنه ما أحسن هذا اليوم، أليس كذلك؟ نعم يا دكتور، إن بيتر أحسن بكثير هذا اليوم. يبدو أن عظامك تلتحم بشكل جيد أيها الفتى. هل أستطيع النهوض يا دكتور؟ لا أظن ذلك، لم يحن الوقت بعد. عليك بالصبر يا بيتر، عدا عن ذلك فقد كان هذا كسرا مركبا، وإذا تسرعت في السير عليه فقد يتسبب بآذى وآلام شديد. كم أكره البقاء في السرير. لكن يا بيتر، بقاؤك في السرير يوفر الطاقة التي يحتاجها جسدك لترميم العظم، ويجب أن لا تضع أي ثقل على الكسر أثناء الشفاء. العظم الجديد ما يزال ضعيفا، وأنت يا صغيرتي لم تعد لك حاجة للجبس. دكتور، وهل يعود العظم المكسور إلى سابق قوته؟ بالطبع نعم، في الواقع إن منطقة الكسر تصبح أقوى من السابق يا سيدتي العزيزة، أقوى لدرجة أنها يمكن أن تكون جزءا من سقف فيل صغير يزن طنا. إذا استطعتم أن تتخيلوا هذا. نأمل أن يحدث ذلك. دكتور، ما الذي يجعل العظم الجديد قويا جدا؟ إن المسألة بسيطة. أولا يشحن الدم كل ما هو ضروري من الخارج مثل الأكسجين والمعادن، كما يوجد لدى نخاع العظم مواد بناء للحالات الطارئة. وبالإضافة لذلك ستفاجئون لو علمتم كم هناك من الكالسيوم الغير مستعمل في الجسم، وهناك هرمونات تقوم بجمعه وإحضاره إلى المكان الذي يحتاجه الجسم. واستمرت عملية الشفاء حتى أحد أيام الربيع. إننا نبدو بحال أفضل. حسنا يا أولاد، ستذهبون إلى البيت غدا، وتذكرا أن تتجنبا الحركة العنيفة في بداية الأمر، مفهوم؟ بيدك عزيزتي. أظافرك تبين نقص الكالسيوم، ولكنك تستطيعين تعويض هذا النقص بأكل كثير من الجبن وشرب الكثير من الحليب، وأنا متأكد أنك ستجدين هذه الوجبات ممتعة. وأنت يا بيتر سأكتب لك وصفة للتعرض لأشعة الشمس، فأشعة الشمس تنشط حركة فيتامينات د، وكلما أسرعت هذه الفيتامينات وهي تنقل كميتها الصغيرة من الكالسيوم والفوسفور، كلما أسرعت في العودة لحياتك العادية.